مقرونة محرحرة بالفلفل الشايح والفلفل المقلي، تهبل. نقليو الفلفل في الزيت، نكسرو شوية ثوم، نحطو دجاجات ونحطو فوقهم طريف ثوم وشوية طماطم كعب، ونزيدو 4 مغارف طماطم حكة، ونزيدو فاحات رند وفلفل أحمر وفلفل أكحل وكركم، ونبداو نخلطو. وبعد كان نمرقو بكاس ماء ونغطيوها. نصمتو المقرونة بشوية فحات تطيب نفسها، وبعد كان نصفيوها كيف تطيب. نلقاو الصوص عاد بريحة زيت الزيتونة ما شاء الله ما نحكي لكمش. المقرونة نصبوها في وسط صوصها باش تشربها، هذيك la meilleure version. وصحة والحمد لله.